دابا انا هاد DXN هادي سمعت عليها بزاف ديال الناس تعالجوا بهاد العلاجات اللي عندهم، كاين اللي تشافى من السرطان الله يحفظ، من السكر، من الكلف، من الحبوب، من الامراض ديال الركابي، من الحريق ديال العظام، من الديدان، دوك الدراري اللي عندهم الدويدات في المخرج ديالهم، من الكلف، من البهق، من بزاف ديال الامراض المزمنة اللي تشافوا منها الناس. واتصلت بواحد السيدة وقلت لها بغيت نشري من عندك، حتى انا بغيت نشري فطر ريشي، بغيت نشري بزاف ديال الحوايج. قالت لي الا تسجلتي معنا كتشري بثمن رخيص. قلت لها كي غندير نسجل، واش فابور، واش ما خصنيش شي حاجة ضروري نسجل؟ قالت لي لا، قالت لي غير سميتك ونمره التليفون الكنية والعنوان ديالك باش يجيك، باش منين تكوموندي شي حاجة تجيك العنوان ديالك direct. وصافي دابا تسجلت معاهم وكنشري لراسي المكملات ليا، وكنشري ليا العلاجات الطبيعية. شريت داك الفطر الريشي، شريت سبيرولينا، شريت عرف الاسد، وشريت داك جانوزي، شريت dentifrice، حيت فيه هو كيعالج اللثة وكيعالج حريق الراس، فيه بزاف ديال العلاجات. شريت هاد الصابونيه ديال الكلف. المهم راني كنستافد معاهم بثمن رخيص، واللي بغات تسجل وتبقى تشري لراسها راه غتسجل gratuit وتبقى تشري لراسها بثمن رخيص. انا ما كنبيعش، انا تسجلت لراسي ودابا كنشارك معكم باش اللي بغات تسجل تدخل عندي ونفهمها كيفاش دير تسجل وتبقى تشري لراسها بثمن رخيص. وفين ما كنتي في المغرب، وبالعكس في المغرب كاينين عروض بزاف، كاين عندهم الرخاء بزاف، كتشري شي حاجة كيعطيك شي حاجة gratuite. وفي اوروبا كاينه في اسبانيا، كاينه كتشري من فرنسا، من اي بلاصة في اوروبا ولا في الدول العربية. الا كنتي في اوروبا بغيتي تشري تجيك ال colis حتى للدار، ولا بغيتي تجلسي تقيدي من اوروبا وتجلسي حتى تمشي للمغرب عاد تقضاي، كتكوني انت مسجله معاهم déjà، كتكوني عضوة، كتمشي غير عندهم كتعطيهم الرقم ديال العضوية ديالك وكتقضاي من تما بثمن رخيص ليك ولعائلتك، وتقدري تقيدي حتى عائلتك يستافدوا.